رمضان هذا، وبزاف الشباب ما كيصلوش وكيخلوني غير محطوطة، وكيبقاو مقابلين التليفون والماتشات د الكره وكينساو دينهم. راه رمضان اقرب فرصة للتقرب من الله واحسن وقت التوبه، وانتم كديروا العكس، النهار ومطال شادين التليفون. استغلوا رمضان، راه كيجي غير مرة في العام، وكيكون الشيطان مقيد والجو الايماني حاضر، المساجد عامرين، يعني البداية فيه اسهل باش ترجعوا تصليو. واخا ما تحسش براسك واجد، ما تقولش نخليها لغدا ونصلي، لا، خصك تبدا دابا. من اول صلاة غادي تحيد ليك العكز اللي فيك. صلي غير في دار في الاول، الا كنتي حشمان وما بغيتيش تمشي للجامع، مهم هو تبدا، ومن بعد بقى سير للجامع، بقى قرا غير السور القصار وما تفارنش راسك بالناس الاخرين. والا بديتي في رمضان راه تبقى ديما تصلي وما عمرك تقطعها ان شاء الله. رمضان ماشي غير جوع وعطش، هو تربية للقلب قبل الجسد، والصلاة هي العمود ديال حياتك، بداها وما تقطعهاش. ايوا نوض تصلي، شنو كتسنى؟ صيفط الفيديو لصحابك، والا عجبك هذا الشيء خلي لينا شي كلمة زوينة في التعليق. السلام عليكم.